غنعطي الراجل التبن. بغيت نقول لك غنعطي الحولي التبن. تسهل عليك الله، حنا بقينا حاصلين في لورجو. فاتحة زيزونه هي خدت الحولي. هذيك المعمشه حتى هي خداتو. ها الراجل يا اللي شاد ليا ال télécommande، يا انت الحولي فين شده؟ انت من حولي دخلت عليك بوجه الله. واش انت عايقرب هاد العواشر كيوليو فوق 10، كتولي بحال الجنيه. مالنا وديك لاباس؟ وراه كاع جيراننا خداوهم وبقينا غا حنايا. حتى من مرت الواسطي حتى هي تنفرعن عليا تقول لي راه الراجل ديالي شراه ليا. وانت لاله صبري لاله، راه كنقول لك انا راه قد ما قرب العيد البهيم كترخاص كتولي عا بطاطا. وزيدون شكون اللي يشري الحولي؟ الا كندوز من درب ما سمعتش انا كاع شي تمعميع ولا شي. والحي كامل شراه بقينا غا حنا. حتى من التحتانيه حتى هي خداتو. فاتحة زيزونه حتى هي خدت الحولي. هذيك المعمشه حتى هي خداتو. وكل راه مسكينه جابوا ليها على المحسنين، وتا لا شراتو راه ما تفوتش فيه 12000 ولا 14000. لا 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 خويا لا. شحال شحال؟ قالت لي خديته ب 8000 درهم. اوي 160000 ريال. وي المهم تيك المهم ودابا عاك دابا راه عاك دابا عصبري عصبري. شوفي راه قد ما قرب العيد عصبري راه البهيم كترخاص. انا اللي سعفتيني ونخليو تيفوت العيد ابو واحد 15 يوم وغنجيبوه بطاطا. لا تجيبوش ديك الساعات. الا ما جبتيش ليا في هاد اليومين عليا باليمين تنهز شراوطي ونزيد في حالي. وانت لاله هز شراوطك دابا. اهلا، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ الحمد لله، سوي عليك الخير. يا شرينا خويتي الحولي، شرينا على مزيناتو. الناس يجيبوه في هوندا وانا جبناه في الكامايو خويتي، في الكامايو وجاب الله عطيناه فيه العربون. خويتي كون ما عطيناش فيه العربون يا ويلي، عرفتي الناس اش داروا عليه؟ كل واش يقول في الثمن ديالو. يا خويتي كل واش يقول في الثمن ديالو. عرفتي الناس هنا طيح اكثر من النايض ملي شافوه وتخلعوا، والرجاله ديالهم تعايروا مع العيالات. عرفتي العيالات يتغاوتوا وانا نشوف فيهم ونضحك نضحك عليهم. خويتي قطعي قطعي، راه غنمشي نعطي الراجل التبن. بغيت نقول لك غنعطي الحولي التبن، نعطي الحولي التبن. اخوتي بسلامه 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 اخوتي بسلامه. ايوا الراجل شتي دابا وكنبغيك وانتي دابا راك ناضيه. يلاه انا كذبت عليهم. وسير جيب الحولي، الا ما جبتيش الحولي عليا باليمين تنهز شراطي. وانت شكون غادي يعطيني الحولي الله يهديك؟ انا غنشوف انا نشوف. والله ما تاخذ ولا بقيت معاك. صافي كوني هانيه. السلعة دخلات وسير حط لي في dépôt ودخل. الله يهديك اصاحبي، واش حنا بيناتنا؟ دخلها ياك عطيتك 500 مليون، شحال بقات؟ 100. دخل لي السلعة وجي نعطيها لخويا espèces. صافي. واش انا ثقت فيك عاطيك 500 مليون لا ورقة لا جوج وانت 100 كتهضر معايا عليها؟ لا لا جي اخويا نعطيها لك espèces انايا وبيناتنا السلعة الجاية ما كاينش مشكل. ويلي حتى الفلوس هي اللي ما تهضرش عليها، اخر حاجة تهضر عليها هي الفلوس. سير الله يعاونك. يلا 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 يلا. وكي داير السي مصطفى؟ أكيد. هاني لاباس كلشي مزيان خير. واسمح لي كاع العواشر راني جيت قصدتك والمقصود له. والله القسم الى الحولي ديال العيد راني واحل انا والمراة راه حنا واصلين الطلاق. والله القسم قلت انا ما كاينش اللي غادي يفكني، قلت السي مصطفى صاحبي والعشرة القديمة قد تسهل عليك الله، حنا بقينا حاصلين في لورجو. والله يرحم لك الوالدين عاشو كيدير لي راه والله القسم الا ما شريتش الحولي راه المراة غادا دير لي شي مصيبة كحلة. عفوك يا من واحد. اودي الله يهديك. الله يحفظك. انا يلاه لقيتيني داوي مع السيد كيسولني على الفلوس، قلت ليه فين هي الفلوس؟ الوقت راك عارفه كي دايرة. كي دايرة؟ فين غادي نعطيوك اودي راه الوقت الله اللي عالم بها. خبيتش عليك صراحة. وعاشوف الشركة عندك الرموكات والكاميوات. شي هاد الرموكات هادو؟ اي راه ديال عباد الله، راه خدام عندهم. اش غادي ندير؟ ودابا حنا كرهنا نعاونوك. الغالب الله. دابا الشركة عندك الرموكات شي داخل شي خارج وما كاينش لا غالب. اودي الله غالب الله غالب. هادشي اللي غادي نقول لك. ما عندك باش تعتقني هادو السي مصطفى. اودي عنيس، ولكن ما نخليكش بلاش نوصلوا واحد ال message لخوتنا وللمغاربه كاملين بضرورة اننا نتعاونوا مع بعضياتنا وانه يكون العوين مع بعضياتنا. وبالنسبة للعيالات اللي كيدفعوا الرجال ديالهم ما عارفينش بان الظروف ديال الحياة اليوم في بلادنا قصاحت، خصهم يفهموا. بان الامور تغيرات وان الراجل مسكين ولا كيعاني باش يجيب القوت اليومي ديالو. ومني كتجي هذه المناسبة ديال العيد راه كيدير مجهود مضاعف باش يجي يفرح دوك الوليدات ديالو. اللي عنده راه خاصو يعيد، واللي ما عندوش يعرف ان هذا العيد راه سنة. راه كاين عباد الله اللي ما كيتقاتلش على الفريضة وما كيصليش، وفي العيد كتلقاه يتسابق مع اللي عندهم الوليدات. نتمناو ان هذا ال message يوصل، وتحية كبيرة لخويا ماجوك.